السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الحلقة الأولى من الدورة ديال المانتونونس. من بعد المقدمة اللي قدمناها لكم اليوم إن شاء الله جينا الحلقة الأولى. هاد الحلقة الأولى نطرقوا فيها بزاف ديال الحوايج. المهم حاولوا تركزوا معايا، يدوا المذكرة فين تتقيد وتبع معايا على بركة الله. أول حاجة غنبداو بشنا هي لا مانتونونس. لا مانتونونس هي واحد لونسومبل تاع لي زاكسيون. اش تنديرو فيهم؟ اما تنديرو مانتونيغ. شنو هي مانتونيغ؟ راه شفتو واحد العلامه الفوق هنايا، عندنا وجه ضاحك وتيولي ضاحك، تيبقى ضاحك. دونك تيكون عندنا لا ماشين خدامه، وحنايا شنو تنديرو؟ بحال اللي تنديرو فيها غير واحد لاميليوراسيون ولكن تتبقى خدامه. تاني حاجه هي او غيتابليغ. غيتابليغ باش نقدو نشرحو، تتكون عندنا اون ماشين خاسره وحنا غنصلحوها، غتولي شي حاجه مزيانه. المهم هانتوما دابا خصكم تعقلوا معايا على مانتونيغ و غيتابليغ. مانتونيغ تتكون شي حاجه خدامه وتنزيدو نامليورو فيها تتولي خدامه مزيان. غيتابليغ تتكون خاسره وحنا هنا تنقادوها. المهم باش نردوها فواحد ليطا سبيسيفيك، فواحد ليطا سبيسيفيك. المهم هذه هي ديفينيسيون دو لا مانتونونس. من بعد من شلنا لا مانتونونس خصنا نشوفو واحد لي دو مو كلي. شنو هما هاد لي دو مو كلي؟ هما اللي غنشوفو هنايا هي مانتونيغ. مانتونيغ سي كوا مانتونيغ؟ شنو هي مانتونيغ؟ مانتونيغ هي جميع لي زوبيراسيون اللي نقدو نديروهم. مثلا هاد لي زوبيراسيون كاين ديباناج، غريساج، فيزيت، زعما نمشي ندير غير فيزيت، ريباراسيون، امليوراسيون. شنو تيدير ليا هاد مانتونيغ؟ تيعطينا تيأسيري ليا واحد لا كونتينيتي. هادي سطرو عليها مزيان، كونتينيتي اي لا كاليتي دو برودكسيون. ولكن كاينه مانتونيغ وكاينه بيان مانتونيغ. هادي هاد مانتونيغ ما حددناش واحد لو كو، مي بيان مانتونيغ هي اسيري هاد لي زوبيراسيون اللي قلنا كاملين في مانتونيغ بواحد لو كو جلوبال يكون اوبتيمال، زعما يكون صغير. هذا هو الفرق ما بين مانتونيغ و بيان مانتونيغ. الا فهمتو هاد البارتي هادي ندوزو لواحد البارتي اللي حتى هي ضروريه. حنايا شنو هو الغرض من المانتونونس؟ الغرض من المانتونونس هو نتبعو واحد لا ماشين لا سيكل دو في ديالها كامله، وخصها تكون بيان مانتوني بيان ريتابلي باش تقاد لنا واحد الفونكسيون. دونك حنايا في المانتونونس تنبقاو متبعين لا ماشين، متبعين هاد لا ماشين هادي في الدوري سيكل، في السيكل دو في ديالها كامله، من لاكيزيسيون مين تجي عندنا لا ماشين حتى تنصيفطوها للديشي. ميز اون غول نعاود نريزيمي. دونك المانتونونس هي جميع لي زاكسيون اللي تنديروها، اما تكنيك مثلا اصلاح بزاف الحوايج، ادمينستراتيف، اما ديال ماناجمنت، السيكل دو في كامله باش تبقى لنا ديك لا ماشين فواحد ليطا مزيانه باش تقاد لنا الفونكسيون اللي محتاجين ديك لا ماشين فيها. اوكي دابا حتى لهنا على ما اظن متفاهمين. دابا غندوز اون بارتي اخرى. دابا الا بغينا دابا ناسيريو هاد الفونكسيونمون هذا، دونك خصنا ناسيريو لا ديسپونيبيليتي ديال السيستم. دابا مثلا هادشي كامل علاش تنديرو؟ علاش باغي نديرو هاد المانتونونس هادي؟ باغي نديرو هاد المانتونونس باش ناسيريو ديسپونيبيليتي د السيستم. بغينا السيستم ديما يبقى ديسپونيبل. الا بغينا ناسيريو ديسپونيبيليتي د السيستم خصنا نحافظو ولا نخدمو على 4 ديال لي فاكتور. هاد لي فاكتور ضروريين خصكم تعقلوا عليهم، قيدوهم معاكم: فيابيليتي، مانتونابيليتي، ديسپونيبيليتي اي لا سيكوريتي. انا من بعد نجي نقول لكم كل وحده بالتفصيل شنو هي. اول حاجه نبداو بلا فيابيليتي. لا فيابيليتي، لا فيابيليتي شنو هي؟ لا فيابيليتي شنو هي؟
لا فيابيليتي هي لابتيتود دان بيان، زعما ديال لا ماشين، لابتيتود زعما القابليه ديال لا ماشين باش تقدم لنا ديك الفونكسيون غوكيز اللي محتاجينها فيها فواحد لي كونديسيون حنا تنعطيوهم وفواحد لانترفال دو طون دوني. دونك خصنا هاد لا ماشين اللي جبناها تقدم لنا واحد البرود، مثلا بغينا تقدم لنا واحد البرودوي ا، تقدم لنا واحد ان برودوي ا فواحد لو طون دوني، وحنايا اللي واحد لو طون انترفال دو طون دوني وفواحد لي كونديسيون دوني. دونك هادي على ما اظن باين. دابا نحاولو نقادو داكشي براتيك باش تحاولوا تفهموا معايا شنو بغاو يقولوا. دونك عندنا واحد لاشين، دابا هذا هو لو طون، هذا هو اليوزاج ديال لا ماشين. دونك حنايا درنا اصلاح في واحد لو زيرو، في تي زيرو مثلا صلحنا هاد لا ماشين في تي زيرو، في تي في لو طون تي اتيكال ا تي وقع لنا واحد ديفايونس، خسرات لنا لا ماشين. هاد لو طون ما بين زيرو حتى لتي هو الطون ديال الفونكسيونمون د لا ماشين بدون ديفايونس، بدون خسارة، ما خسراتش في داك الوقت. هو هاد لو طون هذا تنسميوه مين اب تايم ولا الدوغي مويان دو فونكسيونمون ابخي ريباراسيون. كاين عندنا واحد الفاكتور اخر، ان اوتر فاكتور اللي نقدروا نعتمدوه هو لو طون دو ديفايونس. لو طون دو ديفايونس تنسميوه هاد لامدا، وشنو هو النومبر، نومبر دو ديفايونس، شحال خسرت لنا ماشين فواحد لونيتي دو طون. هذا تيعطينا واحد العدد، تيعطينا واحد تصور شحال خسرت لنا لا ماشين فواحد لونيتي دو طون. المهم هادشي كامل هو اللي تيتعلق بلا فيابيليتي. المهم اشنو نقدروا نستافدوا من هاد لا فيابيليتي كامله؟ خصنا نعرفوا مين اب تايم هو دوغي مويان دو فونكسيونمون ابخي ريباراسيون، شحال لا ماشين تتصبر خدامه سون ديفايونس. و لو طو دو ديفايونس، هاد لو طو دو ديفايونس مهم بزاف لان تيعطينا واحد ليدي واش لا ماشين تتخسر بزاف ولا لا ماشين ما تتخسرش بزاف، لان هو النومبر دو ديفايونس سور لونيتي دو طون. صافي على ما اظن تكون بانت. دابا ندوز مانتونابيليتي. كاين واحد الحاجه مزيانه اللي خصكم تعرفوها. دابا كاين مثلا شرينا جوج ساعات، وحده قابله، تنقولوا قابله للمانتونونس، وحده غير قابله للمانتونونس. وحده عاطينا الكونستركتور ان واحد ديمارش كيفاش نديروا لها المانتونونس، وحده ما كاينش. مثلا ناخذوا جوج سوايع، شرينا ساعه وحده مسدوده كامله. دونك الا خسرات ما عندنا ما نديرو لها، ياك. وعندنا ساعه اخرى فيها دي فيس، كيفاش عندنا واحد لاكسي للمانتونونس هادو. دونك شنو هي المانتونابيليتي؟ هي لا probabilité de la remise à l'état au bout du temps donné. زعما نقدو اون ماشين خسرت لنا، نقدو عندنا واحد البوسيبيليتي اننا نقدو نصلحوها. هذا واحد الفاكتور مهم جدا. المهم هاد الفاكتور هذا مثلا حنايا الفاكتور الفاكتور باش تنحسبو هادشي هذا هو ام تي تي ار، هو المين تايم تو ريبير ou le temps moyen de réparation. دابا اون ماشين مثلا شرينا دو ماشين دو بيسي واحد الا جينا نحلوه تيطلب منا وقت كبير وواحد الوقت صغير. دونك هاد المانتونابيليتي حتى هي واحد لو طون مهم خصنا حتى هو نعرفو. ندوزو للديسبونيبيليتي. واو الديسبونيبيليتي شي حاجه اللي خصنا ضروري نعرفوها. ديسبونيبيليتي هي لابتيتود دان بيان à être accompli une fonction requis، زعما يقد يقدم لنا ديك الفونكسيونمون غاكي منه دون دي كونديسيون دوني على انستون دوني. هذا نقدروا ناخذوا منه واحد عاوتاني ان فاكتور اللي ضروري حتى هو مين ويتين تايم.
المهم انا دابا نعطيكم الاساسيات. مين ويتين تايم هو لو طون موين داتون. دابا مين تتخسر لنا اون ماشين تنتسناو واحد لو طون، ضروري تنتسناو واحد لو طون، تنتسناو ان تكنيسيان ولا ان انجينيور يجي يخدم يصلحو. هذاك تنسميوه المين ويتين تايم ولا لو طون داتونط موين. هذاك هو لو طون. عاد من بعد منين تيجي لو تكنيسيان ولا الانجينيور باش يصلح لنا، تنرجعو خص المانتونابيليتي. المانتونابيليتي شنو مقصود فيها؟ هو هاد المين تايم تو ريبير، زعما لو طون اللي ياخد لنا لو تكنيسيان باش يصلح لنا ديك لا ماشين. المهم دابا قلنا مين تايم تو ريبير هو لو طون دو ريباراسيون. مين ويتين تايم هو لو طون ديال لاطونت. واخر فاكتور هو لا سيكوريتي. لا سيكوريتي خص تيكون عندنا بنادم اون سيكوريزي يكون داير لي زيكيبمون دو بروتيكسيون انديفيدويل. خص بنادم منين يكون تيدير سيكوريتي هي خصنا ايفيتيو جميع لي كونديسيون ديال الريسك. دونك خصنا اليمينيو الريسك. دونك خصنا نديرو دي زيكيبمون دو بروتيكسيون انديفيدويل. بزاف د الحوايج بحال هكايا خصنا نقادوهم باش نحاولو نحميو راسنا من اي ريسك. المهم هادشي كاين في واحد الامديك. الامديك دابا نجيو عندها من بعد واحد الميثود تتخدم بالفريكونس والغرافيتي. المهم هادشي نعاودو نشوفوه في درس اخر. المهم دابا غير بغيت نقولها لكم. دابا جينا للمعقول هو لي زونجو. دابا وصلنا للمعقول هو المانتونونس، الفلوس اللي تتخسر فيها. دابا نهضروا على لو كو ديال المانتونونس. دابا المانتونونس عنده دو كو. كاين لو كو ديريكت هو اللي باين عندنا هنايا، ها هو هاد لو كو ديريكت تيتكون من بزاف ديال الحوايج. كاين المان دوفر هو داك التكنيسيان ولا داك الانجينيور اللي يمشي يصلح لنا ديك لا ماشين. الماتيريال اي لوتياج هو داك الماتيريال اللي يستعمل داك التكنيسيان ولا داك الانجينيور باش يصلح داك لا ماشين. كاينه لا ماتيير بروميير ميليو والميثود. المهم هادو تيدخلو في لو كو ديريكت، داكشي اللي تيكلفنا المانتونونس ديريكتومون. كاين لو كو انديريكت هو فين كاين المشكل. دابا مثلا منين تتوقف لنا اون ماشين تتحبس لنا لا برودكسيون، دونك تيكون عندنا ان لاغي. داك لاغي فيه بزاف ديال الخسائر. مثلا تيوقف لنا واحد المده ديال الانتاج. هذاك الشيء راه عنده واحد لو كو. مثلا لي بيرت لو ماتيير، الا كانت عندنا مثلا شي شين ديال البرودكسيون، شين البرودكسيون عندنا الماتيير بروميير ما تتصبرش بزاف. دونك الا تعطل لنا لا ماشين وهي واقفه تقد تخسر لنا، تكون عندنا واحد البيرت نتاع لا ماتيير بروميير. اي بزاف. المهم بزاف ديال لي كو انديريكت. مثلا غوطار اي بيناليتي. مثلا نتايا داير كونطرا مع واحد الشركه اكس باش تصيفط لها السلعه في البرودوي ا في هاد الوقت هذا، وانت تعطلتي عليها. دونك ديك الشركه تبغي دي بيناليتي نتاع الروطار. المهم هادو هما لي كو ديال المانتونونس. دابا شنو الهدف ديال المانتونونس؟ الهدف المانتونونس هو اننا نصغروا لي كو ولا لي شارج انديريكت. لي كو انديريكت نصغرهم ما امكن، وتيبقى ونخليو لي كو ديريكت. دابا في الاخر شنو هو البرانسيب ديال المانتونونس؟ شنو المانتونونس شنو باغي نحققو منها؟ لا مانتونونس شنو باغي نحققو منها؟ هو اننا نقصو هاد لو كو انديريكت ديال المانتونونس. وهادشي نيت لا يعطينا واحد لامباكت سيور لو كو جلوبال ديال المانتونونس خصو ينقص. قبيلات كنت هضرت لكم على لو سيكل دو في ديال لوفيان، ما دابا جاتها الفرصه نهضروا عليها. هي تنديرو ان كونسيبسيون، فابريكاسيون، achat, installation
ليتيليزاسيون، تنديرو ليتيليزاسيون تيبدا يخسر النت، دونك خصنا نديرو لو مانتينونس ونرجعو ليتيليزاسيون. من يكمل لنا ديك الدوري دفي ديالو تيمشي لاكاس. المهم اليوم هذا هو لي بارتي اللي كنا باغيين نهضرو عليهم. نتمنى ان تكون هاد الانتروديكسيون وهاد لي ديفينيسيون اللي عطيتكم فادوكم واحد شويه. لا سيونس الجايه ان شاء الله غنبداو بواحد التمرين هو اللي يبين لنا كيفاش الكالكول ديال لا ديسپونيبيليتي مع دوك لي فاكتور اللي كنا قلنا مين اب تايم ام تي تي ار. المهم هادو كاملين غنطرقوا لهم. واللي عجباتو الحلقه يدير ابوني لاشين، ابوني ما تنساوهاش، جيم، وتهلاو حتى الحلقه الجايه ان شاء الله.